L'antijeu كان بزاف. شحال هادي ما شفت ايقاع بحال هكا، واللاعب كل 5 دقائق يطيح، فيما دير هجمة يطيح لاعب. راه chaque 5 minutes اللاعب كيطيح، خفيفي، بولكسوت، الحرار، بوغرين، كذلك نفاتي، شوية مكعازي. فعدد كبير من اللاعبين استهلكوا وقت كثير، وكنت نتمنى انه يكون الايقاع مرتفع، لانه لو اليوم كان الايقاع مرتفع كنا نفوزوا بالمباراه. وتنظن انه كانوا عارفين لاعبي الرجاء ومدرب الرجاء، كان متاكد انه لا ترفع الايقاع ربحوا اليوم، وهذا اللي خلاهم انه مشاو لهذا النهج هذا وقتلوا المباراة ونجحوا في les plans de jeu ديالهم. صراحة هادشي ما كنتش متوقعه من الرجاء، ما كنتش متوقعه من الرجاء، لانه ما كنشوفش انه احنا الوداد ما نقدروش نديروا هادشي، ما نقدروش نديروا هاد l'antijeu، واخا نكونوا مع من كنا. لعبنا مع السيتي وما درناش، لعبنا مع اليوفي وما درناش. فما كنتش متوقع انه الرجاء الرياضي يدير هذا الاسلوب هذا وينهج. هادشي قديم، انه كل 5 minutes لعاب يطيح، كل 5 minutes لعاب يطيح ويستهلك الوقت. ما كنتش متوقعها في الصراحه، ولو كنت متوقعها ما عنديش كيفاش نتعامل معها، ما عندك كيفاش دير. لعاب كيطيح، l'arbitre كيحبس اللعب.